السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم رسلان ريحان في الدرس 22 والأخير من المستوى الثاني AIK من سلسلة ديل أنا هختار. بداية نرجو من حضرتكم دعم صفحتنا على الفيسبوك مفاتيح اللغة والاشتراك بقناتنا على اليوتيوب لتعم الفائدة لأكبر عدد ممكن من المتابعين. في درسنا لهذا اليوم سوف نتكلم عن الرابطة الفعلية الحالية مضى، والتي تقوم بربط جملتين وتأتي بمعنى قبل أو بدون. مثال على ذلك: Güneş doğmadan evden çıktım. خرجت من البيت قبل أن تشرق الشمس. فنلاحظ أنه لدينا جملتين حدثت الجملة الثانية قبل الجملة الأولى. مثال آخر: Sizinle görüşmeden geri dönmek istemiyorum. لا أريد أن أعود دون أن أقابلك أو أقابلكم. فنلاحظ أنه لدينا جملتين ولن تتحقق الجملة الثانية إلا إذا تحققت الجملة الأولى. تخضع الرابطة الفعلية الحالية مضى إلى قاعدة التوافق الرباعي، أي أنه لدينا حالتين فقط. فإذا كان الحرف الصوتي الأخير من الفعل الذي سوف نضيف له هذه الرابطة أ أو أ أو أو فإننا نضيف مضى. وإذا كان الحرف الصوتي الأخير من الفعل إ إي أ أ نضيف مدى. الآن نأتي إلى الأمثلة. Yemek yemeden evden çıktı. خرج من البيت دون أن يأكل الطعام. Kantinde bir şey yemeden sınıfa gelmez. لا يأتي إلى الصف دون أن يأكل شيئا ما في المقصف. Annemden izin almadan bir yere gidemem. لا أستطيع الذهاب إلى أي مكان دون أن أستأذن أمي. Parayı almadan bu işi yapmamız mümkün değil. من غير الممكن أن نقوم بهذا العمل دون أن نأخذ المال. Hava kararmadan yola çıkalım. فلنرحل قبل أن يحل الظلام. الآن ننتقل إلى التمارين التالية. Annem güneş doğmadan uyanır. تستيقظ جدتي قبل أن تشرق الشمس. Bütün gece hiç uyumadan televizyon izlediler. شاهدوا التلفاز طوال الليل دون أن يناموا أبدا. Bana uğramadan İstanbul'dan ayrılmışlar. لقد غادروا اسطنبول دون أن يمروا علي. O kadar yorgundum ki müdürle görüşmeden oradan ayrıldım. كم كنت متعبا غادرت من هناك دون أن أقابل المدير. Derslerini bitirmeden arkadaşına gidemezsin. لا تستطيع أن تذهب لصديقك قبل أن تنهي دروسك. Gözleri yaşlıydı. Bana bakmadan konuşmaya çalışıyordu. كانت عيناه دامعتان. كان يحاول أن يتحدث دون أن ينظر إلي. Hiçbir kağıdı okumadan imzalamayınız. لا توقعوا أي ورقة دون أن تقرؤوها. Kahvaltı yapmadan asla evden çıkmam. لا أخرج من البيت أبدا دون أن أتناول الفطور. Kahve içmeden işe başlamıyorum. لا أبدأ بالعمل دون أن أشرب القهوة. Avukat Bey ile görüşmeden bu konuda hiçbir şey söyleyemem. لا أستطيع أن أتحدث في هذا الموضوع قبل أن أقابل المحامي. إلى هنا ننتهي من الدرس 22 والأخير من المستوى الثاني AIK من سلسلة ديل أنا هختار. نأمل أن نكون قد وفقنا فيما قدمناه لكم، وأهدي هذه الدروس لجميع متابعينا مع الرجاء منكم فضلا وليس أمرا أن تقرأوا الفاتحة إلى روح الرسول صلى الله عليه وسلم وإلى روح والدتي، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.